السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. أول شيء بغيت نشكركم بزاف على الكم الهائل من التعاليق الطيبة اللي وصلتني البارح في الفيديو ديال اليوم ديال البارح. فشكرا بزاف، الله يجازيكم بخير. فعلا التعاليق ديالكم، الكلمات ديالكم وصلت لي القلب، فشكرا بزاف. اليوم الحمد لله اليوم كيبدا مزيان. ملي كيوصلوني هكذا كتب ديال الطبخ كنفرح. كيف ما قلت لكم الاسبوع اللي فات انا عملت واحد الطلبيه او واحد الكوموند على مجموعه من الكتب المستعمله من امازون، واليوم وصلوني هاد الجوج. كنظن انا هاد الجوج هادو كانوا في شي مكتبه في بريطانيا، بما انهم قدام شويه وقيلا كنظن شراو شي وحدين جداد وباعوا هادو. المهم كيف ما كتشوفوا هما في جديدين، يعني ما فيهم حتى شي علامة ديال الاستعمال، ما عدا طبعا باينين بأنهم قدام ومستعملين، ولكن في نفس الوقت يعني ماشي مكرفصين ولا فيهم الكتابة ولا مقطعين أبدا. فغنقوم أنا بإزالة هذاك البلاستيك ديال برا. معروف الكتب اللي كتكون في المكتبات إما في أمريكا أو في أوروبا كيغلفوهم بالبلاستيك باش كيحافظوا عليهم. فأول حاجة كنقوم بها هي كناخد واحد اللانجيت معقمة وكنمسح هاد الكتوبة جيدا من الداخل ومن برا. وهنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما حيت البلاستيك ولاو جداد فعلا، كتب رائعين، وصفات رائعة جدًا. هاد الكتب هادو واخا قدام والوصفات ديالهم كلاسيكية، كتبقى دائمًا يعني timeless كيف ما كنقولوا باللونجلي. فأنا هنايا غنشرب القهيوة ديالي وغنشوف هاد الكتوبا هادو ونشوف الوصفات ديال شنو فيهم من داخل، والحمد لله على هاد النعمة هادي. كنفرح بزاف ملي كنشري كتوبا جداد ديال الطبخ. اليوم إن شاء الله أيضًا البروجي ديال اليوم غنقوموا بتحضير هاد المخدة ديال الدبابيس. كيف ما قلت لكم أنا شريت واحد الماكينة الخياطة جديدة ورجعت للهواية ديال الخياطة. وهاد المخدة هادي كنجمعوا فيها هادوك لي اللي كنستعملوهم في الخياطة فما كيبقاوش مترشين. غنحتاجو هاد البروجي هذا سهل جدًا، أي واحد ممكن يعملو. غنحتاجو مربع، قطعة من القماش، ممكن نستعملوا ملابس قديمة، ممكن نستعملوا قطعة من القماش شاط لكم من شي حاجة. المهم غنحتاجوا مربع هكذا صغير ولا كبير على حسب الرغبة ديالكم. نطويو المربع حتى نحصلوا على واحد المثلث بحال هاد الشكل هذا. غندوزو هاد الحاشية هادي في الماكينة. ما نساوش نضغطوا على أيضا ما نساوش بأن الوجه ديال الثوب يكون داخل. ومنين نكونوا كنخيطوا هاد المثلث هذا نضغطوا على reverse على هذيك يعني هذيك البطونة اللي كترجع الإبرة اللور. ملي كنخيطوا في البداية والنهاية كتكون الخياطة مثبتة مزيان، ما كتفتحش وما كتفتقش. من بعد ما كنخيطوا جهة من المثلث كنحصلوا على هاد الشكل هذا. غنقوموا بالتقطيع ديال هذاك الجزء الزائد ونحتفظوا به، غنستعملوه أيضا فيما بعد. وغنحيدوا أيضا الخيوط اللي كتكون زائدة. هادوك الخيوط تقدر توحل فيهم الإبرة إلى يعني بغينا نخيطو من جهة أخرى، ماشي دابا ولكن في بروجي آخرين ضروري ما نتخلصوا من هادوك الخيوط اللي كتكون زائدة. من بعد ما كنحصلوا على هاد الشكل هذا غنقوموا غندوزو هاد البلاصة هادي من البداية من جوج جهات في الماكينة، وغنخلي واحد الفتحة في الوسط باش غنعمرو منها الصوفة. أيضا ما نساوش نضغطوا على reverse باش نثبتوا مزيان البداية والنهاية ديال الخياطة وما تفتقناش هاد المخدة هادي يعني فيما بعد. من بعد طبعا كيف ما قلت لكم نقطعوا الخيوط الزائدة دائما. وإلا كان شي ثوب هكذا من جهة الخياطة زايد نقطعوه. كنقلبوا هاد المثلث هذا باش كنبينوا الوجه ديال الثوب. ممكن نستعملوا واحد ستيلو او قلم الرصاص ولا حتى المقص باش نخرجوا القناة مزيان. نحصلوا على هذا الشكل هذا. انا غنستعمل هاد الصوفة هذه اللي شريتها من امازون. نتوما ممكن تستعملوا الى عندكم شي مخدة قديمة، او حتى الى ما عندكمش ممكن تستعملوا واحد المخدة جديدة واستعملوا الحشوة ديالها، لانكم الا شريتوه بحال هكا يقدر يتقام عليكم غالي. ايكيا كتبيع مخدات هكذا رخاص جدًا، تقريبًا 3 ديال الأورو، وكتحصلوا على واحد الكمية مهمة من هاد الصوفة هادي. المهم حنا أنا غنقوم بحشو هاد المثلث هذا جيدًا. ضروري ما نعمروه مزيان بالصوفة باش منين نعملوا ليه فيه الإبرة
الإبر تبقى مثبتة. فمن بعد ما حشيته مزيان غنحتاج واحد الخيط وواحد الإبرة. الخيط غنعقدوه غنربطوه في النهاية ديالو، وغنقوموا غنخيطوا هاد الفتحة هادي. طبعًا ممكن دوزوها في الماكينة إلا بغيتو، ولكن كتجي صعيبة شوية لأن هاد المخدة هادي أو هاد المثلث معمر مزيان بالصوفا. أنا غنخيطو غير بيدي، غنستعمل واحد الطريقة مكتجيش معيقة، كتجي يعني كتجي زوينة واخا باينة الخياطة. فكنعملو الخيط على شكل دائرة، وكندخلو الإبرة في وسط الدائرة بحال اللي كتشوفوا هنايا. كندخلو الإبرة وكنجبدوها من الفوق، والخيط كيكون على شكل دائرة. كنستمروا حتى كنخيطوا الفتحة كاملة، وفي النهاية كنعقدوا الخيط. كيف ما كتشوفوا واخا باينة الخياطة ما معيقاش بزاف، وأيضا متينة، يعني ما غيتفتقش هاد المخدة هادي أبدا إن شاء الله. ومن بعد ما كنحصلوا على هاد المثلث هذا كنضغطوا على الطرف بحال هكذا باش كنحصلوا على رجيلات ديال الفأر. هنايا غنعملو العينين أو الأذنين ديال الفأر اللي بغيتو تسميوهم. غناخد جوج د الكرات ديال البونبونز اللي هما متوفرين، يعني كيتباعوا في المحلات اللي كيبيعوا داكشي ديال الكرافتس ديال الأعمال اليدوية، حتى في المغرب كاينين. غنقبطوا واحد الكرة غندخلوا فيها الخيط تقريبا 4 ل5 ديال المرات، وغادي نخيطوا هاد الكرة في البلاصة، يعني نختاروا البلاصة اللي بغينا. المهم تكون بعيدة شوية على الرأس ديال المثلث، وكنثبتوا هاد الكرة هادي وكنكرروا نفس العملية بالنسبة للجهة الأخرى باش كنحصلوا على العينين أو الودنين ديال الفأر اللي بغيتو. آه كيف ما قلت لكم هاد البروجي هذا هو سهل جدا، أي واحد ممكن يعملوه، حتى الناس اللي ما عندهمش الماكينة ممكن يخيطوه باليد. أيضًا يعني بروجي رائع بالنسبة للفتيات الصغار اللي عزيز عليهم الخياطة، يعني ماشي شي حاجة معقدة وساهلة بزاف. بالنسبة للديل ديال الفأر غناخد واحد المستطيل صغير تقريبا واحد 2 ديال السنتيم، والطول ديالو تقريبا 5 ديال السنتيم، وغنلويه هكذا حتى غيولي على شكل هكذا واحد العويد. وغنعمل الخيط والإبرة، غنعقد الخيط في اللخر ديالو وغنخيط عادي جدًا. من الأحسن أن الخيط يكون في نفس اللون ديال القماش، ماشي ضروري تكون شي خياطة متقنة، المهم هو نثبتو هداك القماش، يعني نلويوه ونخيطوه مزيان باش ما يتحلش. ومن بعد غنخيطوه بطريقة عادية، غنثبتوه في هاد المكان هذا، وهكذا كيكون هاد الفأر ديالنا أو المخدة ديال الدبابيس كتكون جاهزة. كيف ما قلت لكم هذا بروجي سهل جدًا، جدًا، جدًا. يعني الفتيات اللي كيعزيز عليهم الخياطة أكيد غيعجبهم هاد البروجي هذا، فنتمناو تجربوه ويعجبكم إن شاء الله. هكذا كنجمعوا فيه لي باري ديالنا ما كيبقاوش مترشين. أنا كنستعمل واحد القفة يعني تقليدية كنجمع فيها القماش ديال الخياطة، جميع لي بروجي اللي باغا نعمل كنعملهم فيه، وأيضًا هاديك الإبرة اللي في هاديك المخدة ديال الدبابيس كنعملوهم في هاديك القفة. ونبداو العشاء، الوصفة ديال العشاء ديالنا اليوم إن شاء الله غتكون واحد الوصفة صحية بزاف. غنحاول نستعمل أكبر قدر من الخضر. هنايا غنستعمل البرو اللي قطعته، غنستعمل أيضًا لي بات ديال الدقيق القمح الكامل اللي كتشوفوا هنايا. غنستعمل الجزر، حبة ديال الفلفل الأحمر، حبة ديال الطماطم، البروكولي، الكورجيت. أول شيء غنقوم بتحضير الخضر، غنقشر خيزو أو الجزر، غنحيدلو أيضًا ديك اللي الفوق القطعة اللي كتكون الفوق والتحت. أيضًا غنقي الفلفل، غنحيدلو الزريعة وهداك الخيوط البيضاء اللي كتكون لداخل. والكورجيت غنقطعها ما غنقشرهاش، غير غنقطعها قطع صغيرة، وهذا الشيء طبعًا كله مغسول مسبقًا ومنشف. الحبة ديال الطماطم غنقشرها وغنحيد لها أيضًا الزريعة ديالها.
بالنسبة للبروكولي غنقطعو هكذا شجيرات صغيرة. الحاجة اللي بغيت نقول لكم على البروكولي ضروري ما تشوفوا لداخل، لأن شي بعض المرات سمحوا لي على هاد الكلمة كيكون فيه الدود لداخل، فضروري ما نقلبوه ونشوفوه، خصوصا هذا البيو الأورغانيك ما فيهش المواد الحافظة، يعني شي بعض المرات كيكونوا فيه هكذا الحشرات وأيضا الدود، فضروري ما نشوفوا لداخل واش فيه شي حاجة. هنايا غنقوم بسلق الماء اللي غنسلق فيه هاد عفوا ب نغلي الماء اللي غنسلق فيه لي بات. فمن بعد ما طاب الماء ضفت ملعقة كبيرة ديال الملح البحري. أنا فرحانة بهاد الملحة هادي، ولكن ممكن تستعملوا أي ملحة موجودة عندكم. وغنعمل لي بات عادةً هاد لي بات ديال دقيق القمح الكامل كياخدو واحد الوقت أطول من لي بات العاديين. هادو تقريبًا غياخدو 10 ديال الدقائق. في واحد المقلة أخرى أو طنجرة كنضيف تقريبًا 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، وغنحك 3 ديال الفصوص ديال الثوم فوق منهم. كاينين شي ناس كيقولوا لي أنا كنستعمل بزاف التومة وعلاش والمهم أنا كتعجبني التومة بزاف، وهي صحية بزاف بزاف، فيها فوائد صحية كتيرة، وأيضًا كتعطي واحد المذاق وطعم واحد اللذة للأطباق، فعلاش لا. أيضًا ضفت تقريبًا واحد الحفينة هكا صغيرة ديال البورو اللي كنت احتفظت به في المجمد. كيف ما كتشوفوا أنا هاد المسائل اللي كنحطها في المجمد ما كنخليهاش مدة طويلة، يعني يومين 3 أيام أسبوع على الأكثر كنكون استعملت كلشي. فأنا ما كنلقى حتى شي مشكل، ما عنديش مشكل أنني نحتفظ بأشياء في المجمد، المهم هو ما نخليوهاش مدة طويلة حتى يعني تفقد بعض من القيمة الغذائية ديالها. هنايا ضفت الجزر، الفلفل الأحمر، أيضًا ضفت هاديك الحبة ديال الكورجيت اللي قطعتها قطع هكذا بحال اللي كتشوفوا، وغادي نحرّك. أيضًا غادي نضيف الحبة ديال الطماطم، وهنايا كيف ما كتشوفوا تبّلت بشوية الملحة، الفلفل، وأيضًا شوية ديال الزعتر اليابس، ممكن تضيفوا أي نوع من التوابل بغيتو. أنا غنخلي هاد الشي سامبل يعني بسيط باش نحافظ على المذاق ديال الخضر. وأيضًا ضفت الحبة ديال الطماطم اللي قشرتها، وغنزيد شوية ديال زيت الزيتون. من بعد ما طابت هاد لي بات هادو غنحيدهم، وغنخلي الما الغليان في الطنجرة، غناخد منه مقدار كأس صغير، غنضيفو على الخضر الخضر طبعًا محتاجة طيب شوية باش ما تبقاش هكداك خضرا. غنضيف لها شوية ديال الماء ديال اللي سلقت فيه هاد لي بات هادو، تقريبًا واحد المعلقة هكذا كبيرة غنضيف لها، وغنحركهم وغنخليها تشرب هداك الماء وتزيد طيب شوية. وغنزيد شوية ديال الماء على هاد الماء ونخليه يغلى، وغنسلق فيه البروكولي غير شوية ماشي بزاف، وغنضيفو على الخضر. كيف ما قلت لكم هذيك الخضر ممكن تتبلوها كيف ما بغيتو، ضيفوا لها أي توابل بغيتو، أنا غنخليها هكداك. ضفت لها غير الملحة والإبزار وشوية ديال الزعتر اليابس. هنايا عملت تقريبا ملعقة كبيرة ديال زيت الزيتون وملعقة كبيرة ديال الزبدة. شلّطت واحد نصف بصلة صغيرة بيضاء، أحسن أنكم إلا عندكم متوفر تستعملوا الإشالوت، هذاك البصل الصغير، هو عامل فحال البصل الأصفر ولكن هو كيكون صغير بزاف، تقريبًا الحجم ديالو فحال الراس ديال التومة. كيجي لذيذ في هاد الوصفة هادي، ولكن إلا ما توفرش ماشي مشكل. أنا عملت بصل أبيض تقريبًا نصف حبة ديال البصل، غنقليه هكدا شوية وغنزيد له شوية د الملحة وشوية ديال الفلفل الأسود. من بعد ما نحس بيه دبل غنضيف القطع ديال السمك، قطع سمك الفيليه سمك أبيض. هنايا كاين بزاف ديال الأنواع، اختاروا النوع اللي كيعجبكم. غنوضع هاد القطع ديال السمك وغنزيد عليها شوية ديال الملحة من الفوق وشوية ديال الفلفل الأسود، وأيضًا شوية ديال السيبولات أو الثوم القصبي. بالنسبة للناس اللي كيسولوني منين كنشري الثوم القصبي، أنا كنشريه من واحد المحل عربي كيبيع المواد الغذائية هنايا في ضواحي مدينة باريس. كيبيع التوابل، كيبيع تقريبًا بلاستيكات كبار فيهم واحد الكمية لا بأس بها، وكيطيح الثمن ديالهم رخيص ماشي غاليين. هنايا من بعد كيف ما قلت لكم وضعت القطع ديال السمك، غنضيف الملحة
والإبزار، وغنضيف أيضًا شوية ديال السيبوليت أو الثوم القصبي اليابس. ومن بعد ما نحس بهداك السمك طاب من التحت، يعني كتبان لي البيوضة، غنقلبو للجهة الأخرى وغنتبّلو أيضًا بالملحة والإبزار. وهنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما سلقت البروكولي ضفتو لهاد الخضار، وأيضًا ضفت لي بات من بعد ما طابت. وكيف ما شفتوا ضفت هداك الكاس ديال الماء وضفت شوية ديال زيت الزيتون. المهم هو أن هاد لي بات هادو ما يجيوش ناشفين، ضروري ما يكون شوية ديال الماء باش يجيو لذاذ. وهداك الماء اللي كيطلقوا الخضر هو اللي كيلذّذ هاد لي بات هادو. وأيضًا يعني زيت الزيتون زيت صحية بزاف، يعني ما نتخوفوش منه، أنا في الحقيقة ما كنخافش من زيت الزيتون. ونذوقوا هاد لي بات هادو، واش محتاجين شوية د الملحة، محتاجين شوية د الإبزار، وكيف ما قلت إلا بغيتو تضيفوا أي توابل بغيتو. أنا جاني شوية مسوس فضفت شوية ديال الملحة وشوية ديال الإبزار، وهذا هو الطبق ديالنا أوجد. طبق صحي جدًا يعني ما يمكنش يكون صحي، لي بات يكونوا صحيين كتر من هكذا، والحمد لله. استعملت الخضر، عفوًا استعملت بزاف ديال الخضر. كيف ما كيقولوا نحاولوا نستعملوا على الأقل 5 ديال الأنواع ديال الخضر كل يوم، يعني مرة كنحاول أنني نستعمل الخضر بكثرة. هذا هو السمك ديالنا من بعد ما طاب من الجهتين وتبلته من الجهتين. صبيت عليه هذيك الصلصة ديال زيت الزيتون والزبدة وأيضًا البصل والسيبولات، والطبق ديال لي بات اللي عامر بالخضر. تبارك الله جا لذيذ وجا صحّي، ويعني كتاكلو كتحس بأنه صحّي ولكن في نفس الوقت لذيذ. وطبعًا السلطة ديال دائمًا اللي هي الخس، الخيار، الطماطم والبصل، وتبّلتها بالملحة والإبزار وعصير الليمون وشوية ديال زيت الزيتون. هذا هو العشا ديالنا الحمد لله. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه وخديتوا منه أفكار جديدة. إلا عندكم شي سؤال ولا شي فكرة جديدة ولا شي حاجة نسيتها ولا غلطت فيها، خليوها لي في المكان المخصص للتعاليق أسفل الفيديو. ومرة أخرى كنشكركم بزاف، وفعلا أنا ممتنة أنكم يعني الناس طيبين بزاف، كتخليو لي التعاليق ديالكم كتشجعني وكتحفزني أنني نعطي أكتر. واخا واش غنقول لكم كنلقى واحد المتعة في تحضير هاد الفيديوهات والتصوير ديالهم حتى كيجي المونتاج والترجمة وكنعيا ولكن معليش ماشي مشكل، كلشي مزيان، كلشي مزيان، كلشي خير. فكنشكركم بزاف على التعاليق الطيبة ديالكم والكلام الطيب ديالكم، الله يجازيكم بخير. نقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.